انا عرفانه حالي. معصبة. Sorry sorry. خلص برجع بحكيك، bye. اهلا. 100 دولار ولا فانوس السحري؟ هلا انت بالك بالفانوس السحري؟ طب ليش معصبة اول شيء؟ يا اخي من هالوضع ليش معصبة يعني؟ كل هالجمال وحدا هيك له قلب يزعلك؟ شفت مهم. بدك اقول لك شغله؟ لف على تاني ميله، في شخص كثير بحبك. عن جد؟ ولا العظيم. لأعرف مين هو يلي بحبني. يا قبر من الجمال انا، لشو هالجمال هيدا؟ انت بتحبيني؟ ايه. فيك تنزل شوي من السيارة؟ ايه. تعال يلا. هالجمال هيدا، برومي برومي هيك، برمي برومي برومي برومي، اعطيني عبوطة عبوطة يا قبرني. انت شو اسمك؟ زهراء. انت زهراء؟ كثير حلوة انت. Thank you. Okay، 100 دولار ولا الفانوس السحري؟ فانوس السحري. طب اذا اعطيتك 500 دولار ولا فانوس السحري؟ فانوس السحري. خلص بدك الفانوس؟ ايه. طب ليه طلبت الفانوس؟ لانه انا شفتك كل يوم عم تحقق امنية الناس، فانا بدي احقق امنيتي. يا الله هالجمال. بس في شرط. شو هو؟ انك انت بتابعتيني وعملتي لي follow. اكيد، بس مش بتليفوني لانه انا ما عندي تليفون، عملته بتليفون حدا. يا عمري انا. حطي ايدك على الفانوس، حطي، نعد للخمسة. 1 2 3 4 5. شو بدك؟ يصير معي iPhone 17. بدك iPhone 17؟ Pro Max. Pro Max؟ ايه. بس في شرط كمان. شو هو؟ بدك تغني لي. Okay. لا بدنا نروق، بدنا نهدى شوي على بعض نروق. انا مش عم جرب اطلع اصلا فوق. ولك ما اصلا انت فوق فوق اصلا، كلهم تحت وانت فوق. ربع ساعة من الوقت ورح اجيب لك التليفون، okay؟ بتنطريني هون؟ Okay. يلا انا رايح اجيب لها رد لها. ما عن جد عم تحكي؟ عن جد رح اجيب لها التليفون. وين رايح؟ رح اجيب لها التليفون. تعال يا زلمة عم نمزح معك. لا لا لا. وربع ساعة من الوقت وانا جيت بكفك هيك. Okay. ما جبت لك تليفون الصراحة. ما بيأثر عادي. جبت لك charger. Okay. وجبت لك انا حماية للشاشة. Okay. وجبت لك cover. Okay. وجبنا التليفون. Yay. فينا نفتحه سوا؟ اكيد. بس كرمال المصداقية، يلا تعال نفتحه. تعال نفتح هيك. افتحي افتحي. Okay. Wow، هيك سريعين. يلا. ياي حلو. كثير حلو. هيك افتحي هيك. ها؟ Wow. Wow. يلا خدك مشي. حفي طب بوسة. هلا ما تنسوا تعملوا له follow لدكتور بيوتي. عملوا لي follow لانه يمكن مربحكم مثل ما التقيت بهالملكة جمال العالم قمر. يي.